ولا بلا هنا. خليني نهضر مع نصرو دوكا. اختي العزيزه، عندي 4 سنين وانا نسينيالي في توانسه، وانتم ونسينيالي في الليبيين ونسينيالي في المراركه يا ونسمع السبان تاعي باش نحبط لهم les lives على جال هذو الناس اللي كنتي معاهم مقبيله، فهمتي؟ انا يا شوف. انت تعرفهم هاد الناس؟ خليني نهضر معك، خليني نهضر معك. كانوا طالعين مقبيله معك في الكاش، ما تبعوكش جماعه، وانا يا قبل par hasard سمعت وشفت وراني نشوف. لا لا، ماشي تبعوني جماعه خويا، واحد partageا الواحد واحد، معليش انت دوكا هدرت، انا نهضر لك ثاني، مشيتو. انا مازال ما معليش راني نهضر لك خويا، واحد partageا الواحد، parce que حنايا les Algériens يا اخي نحبوا هكا، كي نبدو كي تبدا كاينه مشكلة وتبدا كاينه حاجة نحبوا نذلوا بعضانا. خليني نهضر معك، راني نقول لك في ال live، parce que privé كون نبعث لك تجي طيح، انا ما نجيش لعندك. لا لا، بعث لي privé يا حي، لا نبعث لك، بعث لي privé نهضر هنا وبعث لي privé normal. خليني نهضر معك، انت كي مزوجه تونسي ديري respect راجلك، حاجة الاولى، parce que بنات الجزائر ما يطلعوش في les guests ويكونوا مزوجات اولا. ثانيا، مانيش نرخص فيك ولا نعطيك عقلية كيفاش تمشي بها، اكيد دايرة الاعلام تاع الجزائر تطلعي فيه ناس يسبوا الشهداء يعطوهم قتله. اسمح لي خويا، سبوك، سبوا شهداء، سبوا، انت سمعتهم سبوا الشهداء اللي كانوا عند اللي كنت قاعدة معاهم انا. اختي العزيزه، من قبل ما تطلعي معاهم كانوا عندهم à l'époque passé، عندهم passé تاع سبان تاع بصح ماشي دوكا par exemple انا تزيري، معليش معليش خويا، معليش اسمعني، انا دوكا تزيريه سبيت واحد ملهيه، دوكا الناس كامل تولي تشوف الجزائر كامل سبوا هذاك الواحد. واش يعنوا لك الشهداء اختي العزيزه؟ ولا غير سيري. شهداء جدودي، كيف واش يعنوا لي شهداء جدودي شهداء؟ imaginez انت يجيو يجيبوا لك جماجم تاع جدودك ويخطوهم عند les toilettes ويخروا فوقهم، يبولوا فوقهم، يغيظك الحال ولا ما يغيظكش؟ عندك الوطنيه. إيه كيف ما يغيظنيش الحال؟ باينة بلي يغيظني الحال. طالع معاهم يمالا مقبله بديتي دوك. يا خويا العزيز الله يهديك، دوكا ماشي واحد يروح في جرة واحد، دوكا انا اني عايشه معاهم، معليش خويا اسمح لي. هذا انبطاح ماشي انبطاح، انت مزوجه. يا خويا اسمح لي، اسمح لي. يا خويا طالعه في وسط التوانسه، في وسط الرجال، هذا انبطاح، راكي توسخي. معليش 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 نهدر، معليش نهدر، معليش نهدر. تفضلي اختي، يعني نسمعك، تفضلي. معليش نهدر، دوكا انت عاشرتهم كامل كامل، هما جاو سبوه كامل، جاو سبوا الشهداء، ماشي في جرة واحد يروح واحد على هالمنكر هذا، دوكا قدام ربي ومن بعد نولوا نتحاسبوا على هذا الحاجه. سما انت واش راكي باغي تلحقي لنا؟ الحاجة الاولى كذبتي تاع مزوجه تونسي، كون جيتي مراة مزوجه في عنق راجل ما تطلعيش مع ناس. والله غير اقسم بالله العظيم غير مزوجه، والله العظيم يا خويا غير مزوجه. كيفاش مزوجه تونسي وتطلعي في انا نهضر معاك، انا نهضر معاك. خلينا نمد message. كيف يا خويا؟ انا كنت طالعه في live تاع مدامه، معليش هذه الحاجة الاولى، الحاجة ال deuxième. دقيقة نهضر معاك، دقيقة نهضر معاك. انت كنتي طالعه معاهم في live، هما في les commentaires يسبوا لك في الشهداء. يا خويا ما سبك حتى واحد يا اخي، ال record راه كاين، علاه الكذب؟ علاه تكذب؟ هذه غدوه تديها في رقبتك. ما يخرج les commentaires، يخرج غير الهضرة. لا لا، خرج les commentaires، راه ب les commentaires record خويا، روح تفرج في ال record. خليونا نهضروا. اسمع اسمع امال، اختي. اخويا. بنت بلادي، ولاد بلادك لك، اسمع اسمع دقيقة، ما عندهمش مشكل تطلعي مع تونسية انثى كيما انتيا، هما عندهم مشكل كي تكون انثى تونسية فاتحة live ومطلعه توانسة رجال وانت في وسطهم انثى، فهمتي؟ هذا هو المشكل تاع الجزائر. كي تطلعي في live محترم تونسية ماهيش تونسي مش mal تيخطاكش الا عشتي انثى جزائرية حره تحترمي شوية الزوجة اللي راكي معاها برك، راكي متزوجة. كان معاكم راجل ولا نكذب؟ انا حاب نلحق لك message دقيقة اخويا، انا جزائري خاوتي، هذه هي بنت بلادكم، ومن فضلكم نحوا لها ال record ولحقوا لها ال message واش راه صاري في التيك توك هذا، والسلام. هذه عند مسحه، معليش شو دقيقة برك، دقيقة دقيقة خويا، انت وشنو هذه عندها داندو في الدار؟ احترم روحك خويا، راك قاعد محترم، احترم روحك خير من نزيد ثاني انت نطيح لك دوكا يعجبك الحال كي نبدا نسب فيك وانت قاعد لتحت. لا لا، انت طلعتي في وسط جبتي السبان هذا لعمرك اختي. يا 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 معليش معليش نهدر، معليش نهدر، معليش نهدر، معليش نهدر. كيما انت دوكا ماشي انا خويا اليوم يبروفوكيو فيها في les commentaires، c'est normal تسخن وتريبوندي. خاوتي نالو الشيطان، وراهي بنت بلادكم متزوجة. هذه تسب الجزائريين، روح انت ثاني سب الجزائريين. ايه انا parce que هنديه، انا نسب الجزائريين. يا الرب العالي، دقيقة برك اختي، نيفيتي اللايفات هذو راهم ولاد راه صاري الفضايح بزاف في تيك توك، راهم اي جزائرية تطلع مع اجنبي راهم يعملوا لها هكذا. انا راني نصحت اختي والسلام عليكم. صحيح خويا نصر، ربي يعيشك. واحد يزيد يسب لها والديها، عطاكش والديها. ما سبيتلاش والديها، انا سبيت والديك؟ ما سبيتلكش والديك انا. وسمعي ها ولا لك ال message، n'évitez اللايفات هذو اختي، و n'évitez الى عشاو ولا والديك عزاز عليك، n'évitez اللايفات هذو. والسلام عليكم اختي، انا ما نسبك.